الاحتجاج جاء اعتراضا على هذا الإعلان وتصميما على إسقاط الإعلان الدستوري. الصحافة المصرية لم تسلك هذا السلوك بشكل جديد، وإنما فعلت هذا الفعل من قبل في أيام الرئيس السابق حسني مبارك. احتجبت مرتين الصحف المستقلة بالتحديد والصحف الحزبية، احتجبت مرتين حين تصاعدت حدة التغول أو الرغبة في تغول السلطة التنفيذية ضد الصحافة. الجورنال بتاعنا في ظل الجمع الصحفي اللي موجود من صحافة مطبوعة ومن صحافة مرئية بالضرورة المقاطعة رفضا للإعلان الدستوري اللي احنا شايفين ان هو ما كانش مناسب لا توقيته ولا موعده ولا كنا في حالة احتياج ليه، لأنه بيتضمن عدد من المواد. بنرى في الجماعة الصحفية ان هذه المواد تضير أكثر للشعب المصري ولا تحقق له ما كان ينشده من مكاسب.